على مصلحتك يا كوثر. انا ماليش في الدنيا حد غيرك. انا اذا كنت وافقت على خطوبتك لممدوح فتاكدي اني وافقت وانا مش مرتاح الضمير. مش ده اللي هيسعدك. هتعيشي تعيسه، هتعيشي محتاجه، هتلاقي البنات اللي في سنك كلهم حياتهم كويسه، وانت لوحدك مربيه في شقه حقيره لابسه جلابيه مهلهله. هتفضلي تبصي للدنيا بمنظار اسود. الحياه حلوه يا كوثر، كلها متع للبنت الحلوه اللي زيك، كلها عز، فيها ابها، فيها فسح، فيها مظاهر، وانت لسه صغيره. استني استني لما يصدفك الراجل الغني اللي هيئ لك السعاده في الحياه. بس ممدوح ماله؟ اعور مكاسح شحاء بشر. يا شاب اسم الله على شبابه، الراجل راس ماله عقله ودراعه، الفقر مش عيب، بكره ربنا افتحها عليه وعليه. يعني موت يا حمار لحد ما يجي لك العلي. ليه وانت لما اتجوزت المرحومه ام كوثر مش كانت ماهيتك 10 جنيه عمر؟ كان الجنيه جنيه، كانوا ال 10 جنيه زمان بمقام 100 جنيه. انت ظاهر عليكي خربتي.